الحمد لله يرحم من يشاء ويعذب من يشاء وإليه ترجعون. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال تعالى: إن بطش ربك لشديد. صدق الله العظيم. واعلموا يا عباد الله أن أول شيء يحاسب عليه العبد يوم القيامة الصلاة، فإن صلحت صلح سائر العمل، وإن فسدت فسد سائر العمل. ثانيا، الصحف. نعم، الصحف هي الكتب التي يدون فيها الأعمال، وكل إنسان له كتاب مدون فيه جميع أعماله من أول عمره حتى وفاته. فقد وكل به في الدنيا ملكان كريمان، أحدهما عن يمينه يكتب الحسنات، والآخر عن شماله يكتب السيئات. ويوم القيامة تطير هذه الكتب، فمن كان من أهل السعادة وهو من أهل الجنة يأخذ كتابه بيمينه، ومن كان من أهل الشقاوة وهو من أهل النار يأخذ كتابه بشماله أو من وراء ظهره، أعاذنا الله وإياكم منها. ثالثا، الميزان. يزن الله سبحانه وتعالى أعمال الناس بميزان حقيقي له كفتان، كما أخبر بذلك النبي صلى الله عليه وسلم. فتوضع الحسنات في كفة والسيئات في كفة أخرى، فمن رجعت السيئات حسناته على سيئاته فهو من أهل الجنة رحمة من الله، ومن رجعت سيئاته على حسناته فهو من أهل النار، أعاذنا الله وإياكم منها. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم من كل ذنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.